يعني نتمنى انكم تكونوا كاملين مزيان. المهم الاخوان كما كتشوفوا هذه هي القناه ديال التليجرام اللي كنروح فيها ماتشات لايف. اللي مازال ما تخليها راه تلقاوها في صندوق الوصف ولا الفيسبوك والانستغرام حتى هو اللي بغى يتواصل معايا تلقاوه في صندوق الوصف. بالنسبه للقناه ديال التليجرام راه كانوا فيها ماتشات لايف، اللي مازال ما تخليها كما كتشوفوا راه لحت فيها اليوم. كما كتشوفوا مع الصباح لحت لكم واحد التصويت، قلت لكم شحال من ورقه بغيتو نلح لكم واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا اكثر. التصويت كان على اكثر من ربع الورق. بالفعل لحت لكم كما كتشوفوا لحت لكم الورقه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه خمسه الورق، ولحت لكم عاوتاني ورقه في اللايف كما كتشوفوا هي دخلات لحت لكم لايف كما كتشوفوا دوبل شانس ديال ميلان تربح ولا تعادل ملي كانت خاسرة. كما كتشوفوا دخلات وخرج الماتش بالتعادل 1-1. فوز ديال ميلان، التعادل ديال ميلان 1-1 كما كتشوفوا دوبل شانس ديالها اوديدي 1-94 دخلناها. والتيكيات الاخرين كما كتشوفوا هادو لحتهم لكم قبل ما يبداو الماتشات. لحت لكم دوبل شانس ديال المحمدية ودوبل شانس ديال الزمالك اوديدي ديال 1-88 دخلات كما كتشوفوا. المحمدية تعادلات والزمالك ربحات ب2-0. وعاوتاني لحت لكم التيكي الثانية ديال ريال سوسيداد بيت، هاد الورقة ما دخلتش للأسف. لكم التيكي الأخرى ديال أتلانتا لاسبي، أتلانتا تسجل هدفين أو أكثر راه دخلات كما كتشوفوا. وحت ليكم تيكي اخرى ديال جيفونتيز الرباح مشات لينا. وحت ليكم تيكي اخرى ديال موناكو لاسبيد يعني تسجل هدفين او اكثر حتى هي دخلات. وهاد ورقة في اللايف. المهم دخلنا ورقة في اللايف ودخلنا الوراق اخرين كما كتشوفوا. دخلنا هادي دوبل شانس ديال المحمدية راه تعادلات اوديدي ل 51 ودوبل شانس ديال الزمالك راه ربحت. ولاسبي ديال اتلانتا راه ربحت ب3-2. والثاني لاص ديال هادي لحت عليكم في اليوتيوب، هادو من التوقعات ديال اليوتيوب. لحت لكم هو السبور والتربح كما كتشوفوا راه ربحات كوتي ديال 1-53. وحت لكم ليفركوزن تربح راه ربحات كوتي ديال 1-56. ربح برمية ميطا وربح الماتش كامل، راه ربح البرمية ميطا وربح الماتش كامل حنا لعبنا. ولحت لكم بيت ديال دورتموند هي وفرانكفورت كما كتشوفوا راه دخل. المهم هادو هما الماتشات اللي حت لكم في اليوتيوب. الماتشات اللي حت لكم في اليوتيوب دخلوا كاملين اللي حت لكم البارح غنديرو التحليل ديالهم ومن بعد نعطيكم التوقعات ديال المباراة ديال غدا ان شاء الله. بالنسبه لهاد القناه ديال التليجرام غتلقاوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. غاد نزل تورك على داك السهم اللي تحت يبان لك القناه ديال التليجرام، تورك على اللين ديالها غتجيك مباشره القناه ديال التليجرام وغدير ابوني صافي تدخل ليها مباشره. اللي ما عنده قناه ديال التليجرام يشارجيها في بلاي ستور. كاينه في بلاي ستور ديال التليجرام تشارجها بحال الواتساب وتشترك بالنمره صافي انت عندك القناه ديال التليجرام. غندوزو دابا التوقعات ديال المباراة ديال غدا. كما كتشوفوا الاخوان قبل ما نعطيكم التوقعات ديال غدا نشوفوا الحصيله ديال المباراة اللي عطيتكم البارح. عطيتكم اول مباراة ديال باير ليفركوزن كما كتشوفوا هذه هي اول مباراة اللي عطيتكم. سمحوا لي كونيكسيون شويه على حساب الوايفاي. المهم اول مباراة ديال باير ليفركوزن عطيتها لكم بلاص راه دخل ب2-1 وعطيتها لكم لاص سميطة راه دخل. روحت عليكم في القناة ديال التليجرام راه دخل كما كتشوفوا. واش دخل كوتي ديال 1-28 ولاص سميطة 1-68 راه دخل. وعطيتكم المباراة الثانية بيت ديال دورتموند هي فرانكفورت كما كتشوفوا راه دخل كوتي ديال 1-55 راه دخل حتى هو. تسالى ماتش ب2-1. وعطيتكم وولفسبورغ الرباح كما كتشوفوا كوتي ديال 61 راه ربحات. وعطيتكم غلادباخ الرباح كانت خاسرة خرج ماتش دوسلاس كما كتشوفوا ربحات حتى هي كوتي ديال 71. المهم دخلنا كلشي ماتشات اللي حت لكم البارح. بالنسبة للماتشات ديال غدا ان شاء الله كما كتشوفوا اول ستيت لكم 3 الماتشات في كاس الاتحاد الافريقي، واحد الماتش في الدوري المغربي وجوج ماتشات في الدوري الهولندي.
المهم قلتلك تلعب ماشي تلعبهم كاملين، المهم يمكن انك تلعب 2 ماتشات ولا تستي فيهم ولا تلعب 3. المهم نتا الاختيار ديالك، ولا الا بغيتي تلعب بحالي دخل القناة ديال التليجرام راه كانوا فيها ماتشات اللي كنلعب انا مباشرة. ملي كنلعب شي ورقة راه كنروح تما، ربحنا راه كنربحو كاملين، خسرنا راه كنخسرو كاملين. المهم الاخوان غنبداو دابا بالتحليل ديال المباريات والتوقعات ديالهم. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لايك كومونتير تحفيز لينا باش نبقى نحلي لكم ديما الجديد، وبارطاجيو القناه في الجروب باش تكبر ان شاء الله. المهم نبداو اول مباراه في الكاس الاتحاد الافريقي ديال الاطوال، هي صفاقس. المهم مباراة صعيبة، نشوفو الاطوال اخر مباراة ديالها تعادلات مع كلوب افريقيا 2-2، وصفاقس حتى هي اخر مباراة ديالها تعادلات مع مونستير 0-0. اخر مباراة بيناتهم تسالات ب1-0 فوز ديال الاطوال صفاقس عفوا. هو الترتيب كما غتشوفوا صفاقس في المركز الاول ب4 نقاط، والاطوال في المركز الثالث ب3 نقاط. يعني الاطوال في الملعب ديالها ما تبغيش تخسر، غتحاول انها تربح ولا تعادل، دوبل شونس لا سوليكس، واللي بغا يزعم يلعب على راس ديريكت اطوال تربح. غندوزو دابا المباراة الثانية ديال الرجاء البيضاوي هي وبيراميد. كما كتشوفوا الرجاء البيضاوي اخر مباراة ديالها هزمتها مع الوداد البيضاوي ب2-0. بيراميد اخر مباراة ديالها ربحتها ب2-0. كما كتشوفوا بيراميد في احسن الاحوال، عوض الرجاء اللي كتعاني هاد الموسم وقوة المشاكل عندها. المهم ما عندهاش استقرار. بيراميد هاد الموسم راه بون ايكيب، وكما كتشوفوا السلسله ديال الهزائم دائما كتربح، وهي في المركز بالنسبه للترتيب. غنشوفوا الترتيب دابا، الرجاء في المركز الاول ب6 نقاط، وبيراميد في المركز الثاني ب6 نقاط. يعني الفرق بجوج ربحوا في 2 ماتشات كاملين. يعني هاد المباراه انا كنتوقع دوبل شونس ديال بيراميد، يعني الرجاء تخسر ولا تعادل، ما تربحش الرجاء غدا دوبل شونس ديال بيراميد اكس ولا دوس، بيراميد تربح ولا تعادل. ندوزو دابا المباراة الاخرى ديال كاس الاتحاد الافريقي ديال بركانية اسمحوني كونيكسيون بركانية وقبائل الديربي الامازيغي كما كتعرفوا. المهم الاخوان غنشوفوا بركان اخر مباراة ديالها بالمدرب ديالها جديد، اخر مباراة ديالها في الدوري تعادلات ب 0-0 مع اولمبيك اسفي، فيما قبيله اخر مباراة ديالها ربحتها ب1-0. المهم الاخوان كما كتعرفوا القبيل في المركز الاول ب4 نقاط، وبركان في المركز الثالث ب3 نقاط. يعني بركان في التيران ديالها ما تبغيش تزيد على الماتش، يعني لاص كوتي ديال 1.36، يعني كوتي ما مخلص مزيان، ولكن بركان خاصها تربح هذا الماتش. ندوزو دابا المباراة الأخرى في الدوري المغربي ديال المغرب الفاسي والفتح الرباطي. المهم هاد المباراة راه مخلصة، نعطيكم التوقع ديالها الناس اللي كيلعبو ميس صغيرة وممكن يدخل. المغرب الفاسي آخر مباراة ديالها تعادلات مع واتزم، وبالنسبة للفتح الرباطي آخر مباراة ديالها ربحتها طنجة ب1-0. المواجهات بيناتهم دائما تعادل ولا فوز ديال الفتح الرباطي، اخر مباراة تسالات ب1-1. الترتيب الاخوان غنشوفو الترتيب، المغرب الفاسي في المركز التاسع ب12 نقطة، والفتح الرباطي في المركز 13 ب10 نقاط. يعني التوقع اللي كنتوقع هنا في هاد المباراة انها تمشي بلاص كوتي ديال 2.62 كوتي ديال هو مزيان لصحاب لاميس الصغيرة. أصحاب لاميس كبيرة دوبل الشونس المغرب الفاسي ما تخسرش لا سوليكس. اما بالنسبه لهاد 2 ماتشات الاخرين غنلعبوهم في القناه ديال التليجرام، دخلوا ليها تلقاوها في صندوق الوصف، وما تنساوش تدخلوا الفيسبوك والانستغرام حتى هو اللي بغى يتواصل معايا، راه حتى هو كنحط فيه ماتشات ولا شي حاجه اللي بغى يتواصل معايا ولا شي حاجه دخلوا ليه. وما تنساوش ديروا لايك كومونتير تحفيز لينا باش نبقى نوح لكم ديما الجديد. لا بون شانس.